قصيدة أحزان وإصرار للشاعر اليمني الكبير عبد الله البرادوني رحمه الله، والتي يتحدث فيها عن الشهداء اليمنيين العظماء الذين سيسقطون في مواجهة العدوان السعودي الأمريكي. طبعا هذه القصيدة تعد بمثابة الملحمة التي تنبأت بواقع اليمنيين اليوم في ظل العدوان والحصار. فالشاعر مثلا يتحدث عن الزوامل الحربية التي ستكون سمة رئيسية من سمات المواجهين للعدوان، ومتزامنة مع معركة الدفاع عن اليمن، وذلك بقوله: دمنا يهمي على أوتارنا ونغني للأمان بانفعال، يعني بحماس. والقصيدة في مجملها تتحدث عن ثقافة الجهاد والاستشهاد، وعن العدد الكبير لشهداء اليمن الذين سيرتقون دفاعا عن بلادهم في مواجهة الأعداء، وكيف سيكون لقاء المجاهدين اليمنيين بالموت لقاء عاديا يوميا، معبرا عن عدم خشيتهم منه بقوله: نعرف الموت كما يعرفنا، مسنا قتلا ودسناه قتال. كما أن الشاعر يشير في قصيدته إلى صور الشهداء التي ستملأ الشوارع بقوله: وتقحمنا الدواهي صورا أكلت منا أكلناها نضال. كما يؤكد الشاعر أن من الشهداء من سيكونون قادة معارك عظام، وذلك بقوله: ها هنا بعض النجوم انطفأت كي تزيد الأنجم الأخرى اشتعال. القصيدة مليئة بالجمال الباذخ وبالمشاعر الوطنية الفياضة والصادقة. ولن أطيل عليكم، وقبل أن أترككم مع هذه القصيدة أرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات. شوقنا فوق احتمال الاحتمال، فوق صبر الصبر، لكن لن خلال نغتلي نبكي على من سقطوا، إنما نمضي لإتمام المجال. دمنا يحمي على أوتارنا ونغني للأمان بانفعال. مرة أحزاننا، لكنها يا عذاب الصبر أحزان الرجال. نبلع الأحجار ندنا، إنما نعزف الأشواق نشدو للجمال. نطفئ الأحباب نأسى، إنما نتحدى نحتضي وجه المحال. مذ بدأنا الشوط جوهرنا الحصى بالدم الغالي وفردسنا الرمال. وإلى أين غرفنا المبتدا والمسافات كما ندري طوال. وكنيسان ضربنا بالدرى نصفح الطيب يمينا وشمال. نبتني لليمن المنشود من سفدنا جسرا وندعوه تعال. وانزرعنا تحت أمطار فنا شجرا من المدى أعيا الزوال. شجرا يحفر أعماق الثرى ويعين الريح أطراف الظلال. واتجدنا في حشى الأرض هوى وتحولنا حقولا وتلال. مشمشا ملما يرودا وندى وربيعا ومصيفا وغلال. نحن هذه الأرض فيها نلتضي، وهي فينا عنفوان واقتتال. من روابي لحمنا هذه الربا، من ربا أعظمنا هذه الجبال. من ربا أعظمنا هذه الجبال. ليس ذا بدء التلاقي بالردى، ليس ذا بدء التلاقي بالردى، قد عشقناه وأضنانا وصال. وانتقى
من دمنا عمتهم واتخذنا وجهه النار نعال نعرف الموت الذي يعرفنا مسنا قتلا ودسناه بتال وتدحمنا الدواهي صورا أكلت منا أكلناها نضال موت بعض الشعب يحيي كله إن بعض النقص روح الاكتمال ها هنا بعض النجوم انطفأت كي تزيد الأنجم الأخرى اشتعال تفقد الأشجار من أغصانها ثم تزداد اخضرارا واختلال إنما يا موت هل تدري متى ترتخي فوق سرير من ملال في حنايانا سؤال ما له من مجيب وهو يغري في اتصال ولماذا ينضفي أحبابنا قبل أن يستنفد الزيت الضبال ثم ننسى الحزن بالحزن ومن يا ضياع الرتي ينسينا السؤال يا ضياع الرتي ينسينا السؤال.